ما تخافيش، ما تخافيش. دنيا. بزاف ديال الناس طلعوا هذا الفيديو هذا ديال هاد جوج بنات مع هاد المراة هادي. هاد جوج بنات كانوا جالسين في واحد البياص في واحد الحديقه. جات عندهم هاد السيدة هادي اللي ما تعرفوها ما تتعرفهم، جات حداهم وجلسات، وباش غادا تطلق معاهم العربية قالت لهم واحد الكلمة اللي هي جاتهم غريبه. قالت لهم انا الاسم ديالي ذو القرنين. اسم ذو القرنين، ذو القرنين الاسم ديالي. ما فهموا والو البنات، كيفاش الاسم ديالك ذو القرنين؟ اش تقولي هاد المراة؟ فعلا قالت لهم فعلا انا الاسم ديالي ذو القرنين، وبقات تضحك وما تيضحكوا كذلك. شوية غادا تقول لهم واحد الكلمات اللي البنت اللي كانت جالسة في جنبها ما شعرت براسها حتى لقات راسها غادا هاربه من قوة الخوف. ما تخافيش، ما تخافيش. قالت لهم كنت في قبري، سرقوني ومسحوني. وحده من دوك البنات غادا هاربه، صاحبتها تقول لها غير اجي. المهم هي تقول لهم ما تخافوش. زادت دارت بيناتهم الهضرة شوية، غادا تقول لهم واش تقدروا تديوني للجنة؟ كيفاش نديوك للجنة؟ هادشي كيفاش الجنة؟ وحده من ديك البنات بعدا غادا معاها في الخط، كيفاش هاد المراة غادي نوصلوك للجنة؟ قالت لهم غتوصلوني للجنة، انا ما كرهتش نديكم معايا ولكن راه ما عنديش فلوس، مشى للبنكه الى غير ذلك ديك خزعبلات ديالها. انا اللي بغيت نقول لكم ان هذيك السيدة اما بغات دير لدوك البنات الطلاميس او للسماوي، حيت في الاخر ملي سالات معاهم الهضرة حطات يدها على واحد البنت من دوك البنات وتمت غادا فحالها. وحده من دوك البنات غادا تتم تابعها بالعقل، ما تتشعرش، غير غادا تابعها ما عرفاش راسها في غادا. دنيا، دنيا، ويلي ويلي، غادا تابعها بلا ما تحس، ويلي. وما كانتش معاها هذيك الدريه صاحبتها اللي وقفاتها، كورا شوف كانت توقع شي كارثة. ديك البنت من وقفات صاحبتها اللي كانت تابعه ديك السيدة وبدات تبكي وتتغوت واحد الغوات وواحد البكي اللي هو هستيري. علاش وقفتيني وخليتيني نمشي معاها؟ راسي بقى يضرني، بغيت نعرف شنو كاين تما. علاش دوزت معايا؟ خليني ضرني راسي، علاش؟ كيفاش ال plan؟ واش هذاك السماوي او لا طلاميس؟ شنو بان لكم نتوما؟ واش هذه قصة حقيقية او لا غير دوك البنات دايرين داك الفيديو السالم، او لا فعلا حقيقي ديك السيدة بغات دير شي حاجة اللي هي الطلاميس او السماوي لدوك البنات؟ شنو بان لكم؟ اللي فايت وقع ليه في حال القصة هذه نتمنوا انه يخليها لنا في الكومونتيرات باش نعرفوا واش بصح كاين هذا الشيء هذا او لا غير دوك البنات بغاو يروجوا لشيء ما.